Oui، مازال ثم دعم، مازال ثم دعم. مع 5 زيادات في البنزين. حتى بارتفاع الاسعار هذه مازال ثم دعم، وحتى في البنزين معناتها مازلنا نستناو، رغم اللي في مستوى معناتها على مستوى العالمي قاعدين اسعار معناتها اسعار البنزين قاعدة تنقص، معناتها من يوم الى اخر قاعدة تنقص. اي مازال ثم معناتها ننتظروا معناتها انهم الاسعار يرتفعوا، وهذه لازم ننتظروها، معناتها ما نتفاجئوش بها وما نتصدموش بها. وهو المهم ما نوصلوش لل spirale نتاع تضخم بزوز ارقام، خاطر اذا نوصلوا لل spirale نتاع التضخم بزوز ارقام اللي بدينا نوصلوا، معناتها قربناها pratiquement 9.8، معناتها هذاك بين 10% وكل شيء، راهو تولي المسالة معناتها نتاع التحكم في الوضعيه، معناتها في الوضع الاقتصادي، en tout cas في ال pouvoir d'achat، باش تولي ياسر صعيبه. نسمة رجعت لك على fréquence جديدة 11657 verticale 27500. باش تصب ال fréquence على récepteur سامسات، تدخل على menu installation configuration antenne، في satellite تختار نيلسات، تمشي لل transpondeur، وفي ال liste اللي تخرج لك تلوج على fréquence 11657 وتنزل على OK، وبعد تمشي ل commencer la recherche، تقعد تبدل بال flèche حتى تلقى transpondeur، واخر حاجة تنزل مرتين على OK. نسمة رجعت لك بالجديد، نسمة جديدة والعشرة والمحبة هي هي. نسمة رجعت لك على fréquence جديدة 11657 verticale 27500. باش تصب ال fréquence على récepteur ستارسات، تدخل على menu installation satellite، تختار نيلسات وتحط OK، تنزل على الفلسة الخضراء ajout وتكتب ال fréquence 11657 polarisation verticale 27500 FEC auto، وتمشي ل TP recherche وتحط OK. نسمة رجعت لك بالجديد، نسمة جديدة والعشرة والمحبة هي هي.